من أهم نعم الله علينا هي هالمي هي، وتقديرا لهالنعمة في ناس كتير بيسعوا لتخزين المي بمستوعبات مائية أو بخزانات مائية. شو رأيكم اليوم نشوف حالة من حالات مراقبة مستوى الماء والتحكم فيها عن طريق استخدام الراسباري؟ بس هالمرة اسمحوا لي نبدأ ونعمل حساسنا على ايدنا. نعم، حساسنا على ايدنا. تفضلوا معنا على الفيديو لنشوف القصة كيف بتصير. 100 أهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لحتى نبدأ بالمشروع تبعنا، أنا برأيي خلينا نجزئه لعناصر صغيرة لحتى يصير سهل الفهم وسهل التنفيذ. طيب، كيف بدنا نجزئه؟ أول شيء عنا الخزان، هذا أول جزء. والجزء الثاني عنا قسم الحساس اللي هو هذا القسم، هذا الجزء الثاني. والجزء الثالث اللي هو عنا الجي بي اي او، والجزء الرابع اللي هو الراسباري. هدلون الأربع أقسام أساسية الموجودين عنا. رح نيجي بالبداية نشوف بالخزان. الخزان شو فيه؟ الخزان ممكن يكون بلاستيك، ممكن يكون معدن، وممكن يكون بطن. هلأ إذا كان معدن فهي الحالة ما رح تشتغل معك. أما إذا كان اسفلت مسلح أو بلاستيك أو أي مادة تانية غير ناقلة للكهرباء فهي الطريقة بتشتغل معك، لأنه إحنا هون عم نعتمد على طريقة توصيل نقاط محددة مع بعض. هذا بالنسبة للخزان. هلأ بنجي للحساس. الحساس إحنا رح نشتغل الحساس على إيدنا. نعم، على إيدنا. طيب كيف بدنا نشتغل الحساس على إيدنا؟ الحساس لحتى نعرف كيف بدنا نعمله لازم نعرف مزايا الجي بي اي او. المداخل والمخارج بالجي بي اي او حساسين جدا للتيار الكهربائي، فإحنا بدنا نتعامل معهم بهاي الحساسية. يعني تماما مثل لما بيتعامل شخص مع وردة، كيف بيتعامل معها؟ بكل حنية ورفق. احنا رح نتعامل مع الجي بي اي او بذات المبدأ. الجي بي اي او ما بيتحمل تيارات عالية، لذلك احنا اعطيناه 3.3 فولت الجهد، وبنفس الوقت حطينا له مقاومات. مقاومة، شو هي المقاومة؟ المقاومة عبارة عن سلك عادة بالغالب بيكون نحاسي مطلي بخزف معالج حراريا لحتى يعطيك قيمة للمقاومة هاي. قيمة المقاومة هاي هي اللي بتحدد مرور التيار أو الكهرباء فيها. يا أما بتكون مقاومة عالية وما بتسمح للكهرباء تمرق أو التيار يمرق، أو بتكون مقاومة صغيرة وبتسمح لعدد أكبر من التيارات إنها تمرق. هلأ هاي هي المقاومة. إحنا هون ليش عم نستخدمها؟ إحنا عم نستخدمها هون لحتى نحافظ على الحساس تبع الجي بي اي او، لأنه إذا دخلنا له 3.3 فولت مباشرة، ما قلنا أنه الجي بي اي او مثل الوردة رح ينضرب. وإذا انضرب مع أنه الجهد كتير صغير، بس مع الوقت ممكن ينضرب أو تجي صدمة كهربائية تضربه. لذلك إحنا بنحاول نحافظ على استقراره من خلال وضع مقاومة يمرق التيار من خلالها بدون ما يأثر على الجي بي اي او. هذا التيار بيكون كتير ضعيف، يعني عادة بيكون بين 50 لل100 ميلي أمبير. ميلي يعني 1/1000. يعني لما بنقول 100 ميلي أمبير يعني تقريبا 1/100 من الأمبير، فهو تيار كتير ضعيف. لذلك لحتى نحافظ عليه بنحط له مقاومة. طيب والجزء الثاني من التيار وين بده يروح؟
معلش اعذروني، هاي الفكرة ضروري اني ادخل فيها شوية بعمق بالتيار لحتى نفهم الحالة كيف، لانه هاي الحالة اذا فهمناها ما بعود يوقف قدامنا اي خزان بهالحالة. هاي دغري بنشتغل بالحساسات بالطريقة اللي احنا فهمناها. هلأ الجزء الثاني من التيار رح ندخله على مجزئ جهد وعلى مقاومة ثانية ونمرقه على الخط الأرضي. طب ليش عملنا هيك؟ احنا مش قلنا انه في عنا الجهد 3.3 فولت؟ تمام، بيدخل الجهد على خزان المي لأعمق نقطة ممكنة. طيب دخل على أعمق نقطة ممكنة، لما بيتعبى الخزان بالمي رح يغطي المجسات 1 2 3. وأنا المجسات هون نستخدمهم عبارة عن كابلات نحاسية متماسكة ما شعرية، هي كابل عادي سميك شوي، قطره 1.5 ميلي، وطوله اللي أنا هون مستخدمه تقريبا 2 ل 3 سنتي في التجربة تبعي. لكن هذا الطول مع القطر راح يكون اختلاف بسيط جدا فيه لحديت 3 متر أو 5 متر تقريبا. يعني ممكن نستخدم من 5 متر ل 30 سنتي تقريبا. اختلاف المقاومة تبعه ما راح تكون كبيرة كتير، فلذلك ممكن يشتغل هذا التمرين لحديت النقطة هاي تقريبا. وإذا جربت لأبعد من هيك خبرني بالتعليقات، لأنه أنا هاي الحسبة اللي حسبتها على أرض الواقع بعده ما صار لي فرصة أني أجرب على خزانات كبيرة. نرجع للفكرة تبعنا، المجسات 1 2 3 مع خط التغذية الرئيسي. لما بتوصل المي بين النقطة 1 والخط الرئيسي رح تصير في نقطة توصيل. بس صارت في نقطة توصيل رح تمر 3.3 فولت عن طريق الكابل رقم 1 وتجي بهالشكل عن طريق المقاومة 220 أوم. الأوم اللي هي وحدة قياس المقاومة. من ال 220 أوم رح تدخل على البن 33، رح يدخل منها جزء بسيط لأن المقاومة زي ما قلنا رح تعيق التيار، فرح يدخل قريب 50 لل 100 ميلي أمبير بس على البن 33. وبهالطريقة البن رح يتحسس إنه في تيار مارق، وبنفس الوقت رح نحافظ على البن من التلف. طيب الجزء الثاني من التيار وين ممكن يروح؟ الجزء الثاني من التيار أو الفائض عن الحاجة تبعنا رح نمرقه على مقاومة 100 كيلو أوم. 100 كيلو أوم يعني قيمتها 100,000 أوم. الكيلو مثل الكيلو العادي، كيف كيلو الأوزان نفس الشيء بتعامله بكيلو المقاومات، في فرق، كل 1 كيلو بيساوي 1000 أوم. التوصيلة هاي بعالم الإلكترونيات اسمها مجزئ جهد. يعني احنا جزأنا الجهد تبعنا لجزء من الجهد احنا بنحتاجه بنستثمره لإلنا، والجزء الفائض بنقول له شكرا وامرق عن طريق المقاومة الثانية وانزل على الأرض، احنا منا محتاجينك بنشكرك. فبالتالي بهالطريقة بكون أخذنا أول مجس. هاي الحالة تنطبق على المجس الثاني، تنطبق على المجس الثالث، واللي بيحكم بهالنقطة هاي هو مستوى المي. لما بيطلع مستوى المي على المجس الأول فرح يوصل التيار بين الخط العام اللي هو 3.3 فولت الجهد مو التيار بالأمبير، رح يوصل بين النقطة هاي والنقطة 1. ولما بيزيد يستمر جهد الارتفاع مستوى المي رح يوصل على النقطة الثانية، ولما بيستمر أكتر رح يوصل على النقطة الثالثة. بهالشكل بنكون احنا عملنا حساس رقمي ما تماثلي، يعني 0-1 بإيدنا من خلال المقاومات هدلون ومن خلال المجسات النحاسية. هلأ بهاي المجسات لأنه نحاسية ولأنه مع الوقت ممكن إنه تتكون عليها مادة اللي هي بسموها الجنزار أو مادة مؤكسدة، هاي المادة بتضرنا إحنا أو بتضر صحتنا وبتضر أولادنا. لذلك ممكن إذا أنت حبيت تستخدم بدل النحاس ألمينو، وهذا الألمينو تقريبا مقاومته قريبة جدا من مقاومة النحاس،
فبالتالي ما رح يختلف عليك. وطبقة الأكسدة اللي بتصير على الألمينو هي طبقة كتيمة، يعني هي ممكن تكون مؤذية ولكن مش بالقدر اللي رح يؤديه الضرر تبع النحاس. بنرجع هلأ على الجي بي اي او. الجي بي اي او رح نستغل 3 نقاط اللي هن 33. هذا رح يكون نحطه باللون الأزرق، الكابل اللي واصل عليه رح يكون باللون الأزرق، وال35 رح يكون الكابل الواصل عليه باللون الأخضر، وال37 رح يكون الكابل الواصل عليه باللون الأبيض. القانون اللي بيحكم طول الكابل مع مقاومته، وهذا القانون مهم جدا إذا أنت فكرت تشتغل على مجسات أطول من 5 متر. في عنا القانون اللي هو بقول لك مقاومة الكابل بتساوي P ضرب L على A. المقاومة عادة بتكون مجهولة عنا. الB هي نوعية السلك، إن كان نحاسي أو فضة، ويعتبر الفضة من أفضل الأنواع لأنه الفضة بيكون أول شيء أكثر أمانا وأكثر صحة بالنسبة لنا، يعني التأكسد تبعه بيكون ضعيف جدا. أو نحاس، النحاس بيكون الأخطر ولكن الأرخص ولازم زي ما قلنا نستبدله باستمرار. أو بيكون أكيد ما رح نقول ذهب، أو بيكون الألمينو. الألمينو أخف ضررا من النحاس ولكن بضل الفضة أعتقد هو الأكثر. فبالنسبة لنا هاي مقاومة الفضة الألمينو 2.82 ضرب 10 أس ناقص 8، فبتطلع المقاومة كتير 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 صغيرة. المقاومة الصغيرة هاي بتشوف طول الكابل اللي انت بدك تستخدمه مع مساحة مقطعه. يعني أنا مستخدم 1.5 ميلي، أنت ممكن تستخدم 2 ميلي، ممكن تستخدم 1 ميلي حسب المتوفر عندك. بتنزله على القانون وبتشغل عن طريق الآلة الحاسبة، بتشغله فبيطلع عندك هذا قديش رح يكون مقاومته، يعني قديش رح يفرق عن قيمة المقاومة لما أنا استخدمتها هون 30 أو 3 سنتي تقريبا. لكن ما بعتقد لحديت 5 متر أو 7 متر ممكن المقاومة يكون فرق صغير كتير كتير. زي ما شفنا الأمور بفضل من الله مشيت بالشكل المطلوب مثل ما خططنا لها بالضبط. حتى نعرف هلأ كيف بدنا نعمل الأمور العملية، تفضلوا معنا على الفيديو لنشوف كيف اشتغلنا الأمور العملية. خلونا نشوف المرحلة اللي هي المصدر الأساسي للمي. أنا المصدر الأساسي هون استخدمت فيه الوعاء الفخاري هاد اللي بقلبه المحرك زي ما احنا شايفين بالصورة. هذا الوعاء الفخاري ممكن يكون عندك انت بمثابة المياه الجوفية، يعني آبار، أو ممكن إنه يكون المياه اللي جاي من المؤسسة أو من البلدية لعندك. هلأ أنت بالعادة لما بدك تسحب المي على الخزان أحيانا بتكون مركب محرك، وخصوصا لما بتستخدم هاي الحالة بالمزارع أو بتستخدمها بالمباني المرتفعة، عادة بيكون من الصعب إن تطلع المي لفوق، فبتضطر تركب محرك. هذا المحرك بالغالب بيكون عليه حمايات اللي هي بسموها الأوفرلود. أنا هون لأني عم بستخدم محرك صغير فما مضطر إني أحط الحماية لأن هي بالآخر تجربة، ولكن عندك أنت من الضروري جدا إنه يكون في عندك الأوفرلود اللي بيركب على المحرك، منشان لما بتطلع درجة حرارة المحرك لدرجة شوية عالية يفصل الكهرباء عن المحرك ليحمي المحرك وما يصير في تلف عندك بالمحرك. المحرك تبعي هون أنا اللي مستخدمه محرك صغير بيشتغل على 230. الاي بي تبعه هو اي بي اكس 8، يعني يستخدم في المياه المغمورة. ورح أترك الرابط بصندوق الوصف. منظمة الاي اي سي الأوروبية اللي بتشرع معايير الاي بي للمعدات الكهربائية اللي بتتحمل الغبار والماء وما شابه، منشان اللي ما عنده فكرة عن موضوع الاي بي يقدر ياخد فكرة عنه. بعد ما خلصنا من المحرك اللي أنا عم بستخدمه والإناء،
خلينا نشوف الخزان أنا هون مستخدم الوعاء الزجاجي اللي شايفينه بالصورة، وحاطط فيه مي وملون المي بنوع من أنواع الشامبوهات اللي بيعطي صبغة ولون، منشان يطلع على الصورة والتصوير المي واضحة لما بدنا نشتغل بالفيديو. في عندي المجسات البني 1.5 ملي اللي بده يجي عليه 3.3 فولت من الراسباري، والمجس اللي بجنب منه أزرق هذا بده يمثل مستوى المي لمستوى 25%، والمستوى المجس الثاني اللي هو الأخضر مع الأصفر هذا بده يمثل مستوى المي لمستوى 50%، والمجس الأزرق الثاني بيمثل مستوى المي بنسبة 100%. وطبعا زي ما أننا شايفين أنا تارك هامش بسيط بالإناء منشان الأمان ما تطلع المي أكتر من اللازم. بهالشكل صارت الألوان عنا اللي رايحة على الراسباري مطابقة لألوان المخطط. هلأ لأنه أنا عندي بالراسباري 4 نقاط تغذية فعلا على الGPIO، وأنا محتاج أكتر من هيك لأنه أنا أحيانا عم بربط المشاريع تبعي ببعضها، فكل حساس بحطه بحتاج له تغذية، وال4 نقاط ممكن ما تكفي. لذلك اضطريت اني اجيب الاكستنشن او الموديول او اي شيء بدك تسميه اللي شايفينه بالصورة. هذا الاكستنشن مهمته انه ياخد الGPIO من الراسباري ويعطيني توزيعات اكبر لحتى يعطيني فرصة اكبر لاني اوصل عدد اكبر من الحساسات والمخارج والمداخل، وبهالحالة بكون ساعدني هذا التعديل على اني احصل على عدد كبير من النقاط اللي انا محتاجها. يعني زي ما نكون شايفين بهاي الصورة ل 3.3 فولت عندي 3 نقاط فيها 3.3 فولت غير الGPIO النقاط الاساسية تبعها، وال5.5 فولت تحت كمان نفس القصة عن 3 نقاط اضافية، وعندي على الاطراف يمين ويسار تصدير لخارج الراسباري إذا بدي أمد كابلات شوية طويلة، فهون هاي نقاط أقوى من النقاط الصفراء، فبالتالي ممكن تتحمل ضغط عمل أكبر باليمين واليسار والأمام. وبنفس الوقت النقاط الأساسية الناعمة اللي هي موجودة بالقواعد تبعها باللون الأصفر. هلأ بهالشكل بنكون تعرفنا على البيئة اللي إحنا عم نشتغل عليها بمشروع العمل تبعنا. خلونا هلأ ندخل على النقطة البرمجية لحتى نشوف كيف بدنا نبدأ نشتغل مشروعنا من الناحية البرمجية. بالحالة البرمجية زي ما نكون شايفين أنا هون عامل المشروع قبل ما أبدأ الفيديو، لأني مضطر أني أحضر المشروع منشان ما أخذ وقت طويل أثناء العمل. هلأ خلينا نشوف واحدة بالمشروع شو اللي عملناه. أول شيء جبت الGPIO. هاي الGPIO هي 25% اللي هلأ أنا هون كاتبها 25%. طيب بال25% شو عملت فيها؟ حددت له المدخل الحساس اللي بده يوصل عليه أول نقطة اللي هو الكابل 1.5 ملي اللي كان لونه أزرق بالصورة زي ما كنا شايفينه، وطالع على الامتداد الأزرق الناعم على الراسباري بده يوصل على هاي النقطة اللي هي نقطة 33 أو GPIO 13 سيان. يعني في بعض النقاط بيكون مكتوب عليها 33 وفي بعض النقاط بيكون مكتوب عليها 13. احنا بكفي نتعامل مع واحدة من النقطتين، هاي 25%. هلأ نفس الGPIO جبت واحدة تانية وكتبت عليها أو حددت لها المدخل اللي هو 35 زي ما موجودة عنا بالمخطط اللي كتبناه، أو اللي هي 19، وهاي اللون الأخضر الناعم رح يوصل عليها. وجبت GPIO ثالثة N وحطيتها على 37 أو 26، وبرضو وصلت عليها النقطة البيضاء. بهالشكل وصلت 3 نقاط من الGPIO وسميت كل نقطة التسمية هون لحتى أعرف كل نقطة شو عم تجيب. وجيت بعد منها أخذت التشينج
التشينج هاد حطيت بقلبه معطيات. شو المعطيات اللي حطيتها؟ أول تشينج وصلته بال25 وحطيت بقلبه تعليمة أو قلت له إنه أنت التشينج تبعك لما بيجي المتغير بلود بقيمة 1 أعطيني إياه برقم 25 كرقم. هو فعليا 1 لكن هو رح يبدله من 1 لقيمة 25 ظاهريا فقط لحتى إحنا البشر نفهم هذا الشيء. وبنفس الوقت قلت له امسك هاي القيمة اللي هي قيمة 25. نفس الشيء كررت التشينج هاد كررته بتشينج تحت منه ونفس القصة. قلت له لما بيجيك من الجي بي اي او الان الثانية بيجيك قيمة بيلود اللي هي 1 حولها لل50 وامسك قيمة 50. وكمان نفس الشيء على التشينج الثالث سميتها، طبعا كلهم عم بسميهم ونفس القصة. قلت له إذا إجاك 1 أعطيني إياها بقيمة 100 وامسك 100. بعد منها حطيت تشينج تاني وقلت له إذا إجاك البيلود 50 من هون فأنت بتحوله لفالس أو إطفاء. وطبعا أنا حكيت بالفيديو السابق إطفاء عندي على لوحة الموديول تبعي يعني تشغيل، سميتها on. هلأ تحت 100 حطيت الأوف اللي هو إنه بس وصلت القيمة لل100 إجاك البيلود، بس إجاك البيلود من الجي بي اي او ان بقيمة 100 فأنت بتظهر ثرو يعني الحقيقة ثرو يعني تشغيل، بس أنا عندي على الموديول ريلي تبعي رح يعمل إطفاء. طيب اجيت بعد منها حطيت له مؤخر زمني بقيمة ثانية واحدة بس بعد ما توصل على 100 لأنه هو المجس رح يستشعر 100 مباشرة، فبس استشعر 100 رح يطفي. فبالتالي ممكن اهتزاز المي شوي يخلي لي المحرك يتذبذب بالعمل وأنا ما بدي إياه يتذبذب بالعمل. لذلك قلت له خذ ثانية إضافية قبل التنفيذ، أعطيته ثانية وبعدين يفصل المحرك. بهالحالة أنا بضمن أنه بهالثانية طلع مستوى المي بالنسبة للخزان الصغير اللي أنا عندي بنسبة بسيطة جدا وغمر المجس لنقطة محددة. هلأ أنت ممكن تحتاج أكثر من ثانية، فأنت بتحط عدد الثواني هون، ممكن تكون دقيقة، ممكن تكون دقيقة ونص، نصف دقيقة، بس ما بتصور أنه تصير أكثر من دقيقة. اجيت جبت السويتش من هون، طبعا كلنا بنعرف السويتش منين بيجي، صرتوا أنتوا خبراء ما شاء الله. هذا السويتش جبته من هون، حطيت واحد مثل هاد واجيت دخلت عليه بالسويتش، حددت له الجروب تبع العمل، هذا أهم شيء. حددت له اسمه بالليبل وحددت له اسمه الأساسي ضمن المشروع وحددت له التشغيل شو ممكن يكون والإطفاء شو ممكن يكون. خلصنا من السويتش، بنجي هلأ على الليفل. المستويات هون نفس القصة، جبت ليفل من هون وحطيته، وبهذا الليفل أنا اخترت المود تبعه أو طريقة الإظهار بأنه تكون ليفل قريبة من مستوى المي مش عدادات. وبنفس الوقت وصلته على ال3 مخارج اللي عندي بحيث أنه أي مخرج بتكون فيه الحالة فبيظهر على المؤشر هاد وبصير أقدر أشوفه بالخرج. وجبت هون حددت تشارت. بالتشارت اللي أنا حددته أنا طلبت له بارت شارت. ممكن أرجع، لأنه بالأول كنت بستخدم اللاين، ممكن أرجع أستخدم اللاين إذا لقيته الأنسب لإلي. هذا منشان يعطيني التواريخ الزمنية وأقدر أراقب فترات التشغيل والإطفاء للمحرك أو للمي، وأعرف قديش اشتغلت وقديش طفت وين نقطة الإطفاء وين نقطة التشغيل. اجيت لهون جبت الليد، متذكرينه الليد اللي عملناه بأول مشروع، وحطيته هون وسميت هذا الليد البامب اللي هي المضخة، وقلت له عند الإطفاء بتكون أحمر وعند التشغيل بتكون أخضر. هون هاي النقطة هي نقطة السهل الممتنع. أنا هون حددت خرجين عندي. هلأ أنا حددت خرجين لأنه عندي الضوء اللي بده يأشر لي
واصل على ريلي، والمضخة واصلة على ريلي تاني، والموضوع راجع لك انت ممكن توصلهم 2 على ريلي واحدة وتحصل على GPIO اوت واحدة بس، ما في داعي تركب 2. وممكن يكون عندك الوضع مثل عندي، تركب GPIO اوت للريلي تبع اللي بتظهر الضوء حالة المحرك شغالة او مطفية، والريلي الثانية اللي بتشغل وبتطفي. وهون انا معتمد النقاط 36 اللي هي 16، ومعتمد النقاط 32 اللي هي 12. بهالشكل احنا شفنا البنية البرمجية كيف انعملت بالمشروع تبعنا. هلأ خلينا نشوف، عنا 3 مداخل للGPIO قيمتهم 0، يعني ما في مي نهائيا، وبنفس الوقت المفتاح او اللمبة او الليد تبع البامب كان شغال ولكن الآن مطفي. والحقيقة انه انا هي حاولت اني بقدر الامكان اني احافظ عليها، انه التشغيل الاولي يكون حصرا من المفتاح اليدوي، يعني اول مرة انت لازم تشغل فيها حصرا، لازم تشغل فيها بايدك، ما اوتوماتيك ولا الكتروني. خلونا نشوف هلأ مع بعض كيف بدها تصير القصة. الآن رح أشغل يدويا ونشوف كيف بدها تصير المي عم تتعبى لحديت النقطة اللي بدها توقف عندها. حنبدأ الآن. لاحظوا وصلت على 50% الآن، وصلت على 100% وفصلت. رح أجرب هلأ وأفضي الخزان يدويا ونشوف كيف بده يصير. طبعا يدويا لأنه الخزان بيفضى شوي شوي. هلأ زي ما أننا شايفين فضي يدويا، وبالتفريغ اليدوي عم بينزل تحت المجس الأول، ومع ذلك ما تغير وضع المحرك. وضع المضخة ما تغيرت إلا لما نزل لتحت المستوى تبع 50%، يعني نزل مستويين لحتى شغل المضخة، وبهالشكل أنا بكون ريحت المضخة بالشكل الأمثل. عرفنا كيف نعمل ملء الخزان وتفريغه بطريقة إلكترونية. خلونا نشوف كيف بده يصير الخزان جزء من أجزاء الإنترنت. ولحتى يصير هذا الشيء اسمحوا لي أسأل بصوت عالي شوي، شو أهم شيء في هذا المشروع بعد المي؟ صحيح، مضخة المي أهم شيء، ولأنه مضخة المي أهم شيء فمن المهم جدا مراقبتها ومراقبة وقت تشغيلها ووقت إطفائها لحتى نعرف إذا كانت عم تشتغل ضمن الوضع الطبيعي أو لا. تفضلوا معنا على الفيديو لنشوف كيف بتصير هاي القصة. زي ما قلنا في بداية الفيديو إنه العصب الأساسي لهذا المشروع هو المحرك، لأنه باختصار الخزان إذا كان فيه مشكلة فممكن استخدام أحد أنواع اللواصق، خصوصا إذا كان بلاستيك، فممكن نستخدم أي نوع من أنواع اللاصق المناسب لهذا البلاستيك ونحل المشكلة بشكل سريع. وإذا كان المشكلة كانت بالراسباري فممكن العودة مؤقتا للنظام التشغيل اليدوي ونشغل المنظومة تبعنا يدويا ونحصل على المي. هذا إذا كان المشكلة بالخزان أو بالراسباري. لكن إذا كانت المشكلة بالمحرك فإحنا ما فينا نحصل على المي نهائيا، لأنه هو عصب العمل بالمحرك. لذلك إحنا من الضروري جدا أنه نراقب المحرك باستمرار 24 على 24 حتى لو إحنا ما داخلين على وحدة التحكم. طيب كيف بدنا نعمل هذا الشيء؟ بدنا نعمل هذا الشيء من خلال مراقبتنا بالدرجة الأولى للوحة التحكم، هي من جهة، ومن جهة أخرى نخلي أي حركة بدها تحصل بالمحرك يجينا فيها إيميل
بحيث انه نحصل على معلومات اول باول ونبقى على تواصل باستمرار لنعرف شو اللي عم بيصير بالمضخة. اسمحوا لي في البداية نشوف مثل العادة نقسم الشغل تبعنا لأجزاء صغيرة لحتى يسهل فهمها، ونكمل على الأجزاء اللي بدنا نعملها. في أول البدايات احنا بدأنا مع الGPIO وكيف خليناها تبدأ تتحسس، وبعدين بعد ما تحسست ركبنا عليها المكونات أو العقد اللي بعد منا لحتى نحصل بعد منا على النتائج تبع التحسس. وبعد ما أخذنا نتائج التحسس حولنا هاي النتائج لقيم فعلية نقدر نشوفها ونراقبها ونخليها تعمل حدث بالمحرك تبعنا. هاي الثلاث نقاط الأساسية اللي اشتغلناها من بداية الشغل. طيب احنا هلأ شو اللي بدنا نعمله؟ احنا هلأ اللي بدنا نعمله انه بده يضلوا عيننا على المحرك بأي حركة بده يعملها المحرك من تشغيل أو إطفاء، بدنا نحصل من خلالها على زمن هذا التشغيل وزمن هذا الإطفاء. ومن خلال هذا الزمن إحنا كبشر بنقدر نقيم هل العمل عم بيمشي بالشكل الطبيعي ولا هو فيه خلل. طيب لحتى نحصل على هذا الشيء شو عملنا؟ اللي عملناه إنه جبنا أداة اسمها السيمبل تايم. طبعا احنا فينا نعمل الموضوع هذا بطريقة برمجية، بس انا عم بتجنب قدر الامكان الاسطر البرمجية لانه هاي ممكن في ناس كتيرة ما تحب تعملها او ما تحب تشتغلها. عم بحاول اشتغل كمكونات رسومية عم بشعر ان هي ممكن تكون اسهل وتوصيل للفكرة افضل واسرع. فعنا السيمبل تايم. هذا السيمبل تايم شلون بدنا نجيبه؟ بنجي لهون على المانج وبنجي على الانستول وبنكتب السيمبل تايم وبنعطيه انتر. طبعا انا هون لاني منصبه فهو قايل لي انستولد، اما انت بالنسبه لإلك فما راح يقول لك انستولد، بده يقول لك انستول. انستول يعني تنصيب، فبس نصبته بياخذ تقريبا من 3 ل 5 دقائق بيتنصب وبصبح جاهز. بتصير بنقدر نجيبه من هون، بنجيبه وبنحطه. طيب تمام حطيناه، وبعدين بنروح بنجيب انجكت مثل العادة، لأنه لازم نختبر بالأول قبل ما ننفذ عملية بدنا نختبر الشغل تبعنا. جبنا انجكت تمام، وبنجيب الدبق تمام، جبناهم كلهم وبنوصلهم كلهم مع بعض. يا سلام، وصلناهم كلهم مع بعض. ومثل العادة ما بننسى بالدبق بنقول له complete message object تمام. بنجي هلا بنضغط على الدبق هون، بننظفه من كل شيء طبعا، وبنقول له ديبلوي تمام. بعد ما عملنا الديبلوي بنجي بنعطي سيجنال او نبضة للسيمبل تايم لنشوف شو بده يصير. اعطينا النبضة وشوفنا النتائج. ايوه أوب. شايفين؟ اعطانا اليوم واعطانا تاريخ واعطانا السنة واعطانا الشهر واعطانا معلومات كتير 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 كتير. احنا بهاي المعلومات بنحتاج اشياء محددة. طيب شو هو اللي بنحتاجه؟ اذا دخلنا على السيمبل تايم رح نلاقي انه هو مؤشرنا بالديفولت تبعه او بالوضع الافتراضي على كل المعطيات. طيب تعالوا لنشوف انا عندي شو عملت. جيت لهون قلت له انا ما بدي منك غير تعطيني التاريخ مع اليوم والساعة فقط لا غير. هدلون اللي انا محتاجهم منك والباقي انا ما بحتاجه. طيب اجينا وصلنا السيمبل تايم على مفتاح التشغيل. ليه؟ منشان نضيف قيمة للسيمبل تايم مع الوقت وضع المفتاح، هل هو تشغيل او اطفاء، لحتى نعرف انه هلأ المضخة في وضع التشغيل او في وضع الاطفاء. احنا رح نعرف الوقت ورح نعرف الوضع تبع المضخة، وهدلون 2 كافيين لنا. طيب بعد ما اخذنا ووصلناهم على مفتاح التشغيل بنجيب التمبلت مثل العادة. بالتمبلت خلينا نشوف انا التمبلت عندي شو حاطط له. التمبلت عندي حاطط له معلومات عن حالة المضخة بالعربي وبالانجليزي،
وبالقيم قلت له اعطيني البيلود اللي هو المتغير اللي بده يجيك من المضخة او من مفتاح التشغيل، واللي هو بده يكون يا ثرو يا فالس، يعني يا اما تشغيل يا اطفاء. وقلت له اعطيني التاريخ واعطيني الوقت، هدول اللي انا محتاجهم، لانه من خلال التاريخ والوقت وحالة المضخة انا بكون تقريبا صرت كأني موجود على المضخة. طيب خلينا هلأ بعد ما شفنا هاي الحالة نشوف بالحالة لما بدنا ننفذ كيف بدها تصير القصة. هلأ بالتنفيذ زي ما احنا شايفين عنا المعطيات جاهزة، شغلنا عم بيعبي المي زي ما احنا شايفين. وصلت لنسبة 25%. وصلت لنسبة 50%. 100%. بس شو اللي صار عنا؟ اللي صار عنا انه في بريد الكتروني وصل، واحد بشكل عام وواحد على GPIO 19. خلينا نشوف هلأ البريدات شو اللي وصل فيها. هلأ هدلون 3 بريدات اللي وصلوا 6 و38 دقيقة، 6 و39، 6 و39. أول واحد نفتحه اللي هو حالة التشغيل والتاريخ وزمن التشغيل مثل ما احنا طلبنا بالضبط. طيب تاني واحد نفس القصة، لكن منين جاي؟ من البن 19. طب تعالوا نشوف البن 19 شو هو. البن 19 هو 35 زي ما احنا شايفين. بهذا البن يعني انه وصلت المي لمستوى 50%. تمام، وهذا التاريخ وساعة وصول المي لل50%. طيب GPIO 26 نفس الوضع. تعالوا نشوف GPIO 26 أني هي. إذا اجينا على 100% هاي GPIO 26. بهالشكل بنكون أخذنا معلومات كاملة عن حالة التشغيل تبعنا اللي موجودة بالمضخة، وصرنا دائما نعرف زمن التشغيل قديش بيستغرق. يعني احنا هون عنا من 6 و38 ل 6 و39، يعني استغرق معنا دقيقة واحدة اللي هي دقيقة ملء الخزان. لانه انا طبعا الخزان اللي عندي شو عبارة عن كوب، يعني ما هو هداك الخزان الكبير. هلا انت عندك ممكن يكون ربع ساعة، ممكن يكون نص ساعة، او ممكن يكون ساعة. ولاحظوا كمان هون منشان ما تضيع الفكرة، بأول بريد كان فالس وهلأ هون ثرو، يعني توقفت المضخة عن العمل. يعني احنا هيك هلأ صرنا شايفين المضخة لحظة بدء التشغيل، لحظة بدء التشغيل وتاريخ بدء التشغيل وساعة بدء التشغيل. صار عنا فكرة عنها اللي هي بالنقطة هاي، وعنا نفس التاريخ ونفس الزمن تبع الإطفاء، ومرورا بحالة المنتصف اللي هي 50%، عارفين انه مرقت بال50%. صار عنا معلومات كاملة عن المضخة حتى لو ما دخلنا على لوحة التحكم من خارج المكان او خارج المكان اللي احنا قاعدين فيه. بهالشكل احنا اتمتنا الحالة وصارت شيء من اشياء الانترنت، لانه احنا فينا نفوت على لوحة التحكم اذا كان عنا ريال اي بي من اي مكان بالعالم ونشوف الحالة، واذا ما عنا ريال اي بي عم بيصلنا بريد الكتروني بنعرف فيه اخر مستجدات المضخة اول باول، نتعلم على كل شيء فيها. شكرا لكم وشكرا لمتابعتكم والى اللقاء. اول شيء بحب اهنيك لانك وصلت لهالنقطة من الفيديو. والشغلة الثانية، مثل ما أنا قدرت أفكر بطريقة ممكن ما تكون نمطية وأعمل برنامج خاص فيي وأحطه بين إيديك، أنت بعد هاي النقطة إذا كنت كهربائي أو مهتم بمجال الكهرباء بإمكانك تعمل نفس اللي عملته أنا. نعم، بإمكانك تعمل نفس اللي عملته أنا. لا توقف، استمر واشتغل. والطريقة الجديدة ممكن يطلع فيها شوية عيوب بالمستقبل، بس تذكر انه انت دائما عم تشتغل باسلوب جديد، وتذكر انه انت دائما عم تشتغل بطريقة قد تكون متطورة. الى اللقاء بفيديو جديد.